كلنا بنروح نكشف وبيطلب منا فحوصات وعملية. مركزنا بيتميز بتقديم خدمة طبية متميزة ومتكاملة، يعني المريض بيكشف ويعمل فحوصات وكمان العملية في زيارة واحدة. كمان مركزنا رائد في علاج الشخير ومشاكله، وتشخيص الشخير وعلاجه بيحتاج فحوصات دقيقة. عشان كده المركز مجهز بأحدث المناظير الخاصة بالشخير والجيوب الأنفية والحنجرة، سواء كانت ريجيد أو فليكسبل، والمريض بيقدر يشوف مشكلته على السكرين، سواء كانت لحمية، سواء كانت حاجز أنفي، سواء كان سقف حلق، وبياخد تقرير كامل ومصور بحالته. بالإضافة لكده مركزنا بيقدم فحوصات سمع كاملة للأطفال والكبار، ولدقة النتائج الفحص بيتعمل داخل حجرة سمع معزولة، وكمان فحوصات ضغط الودن الخاصة بالأطفال بتتم بالكمبيوتر، وكمان النتائج بياخدها في نفس اللحظة اللي بيعمل بيها الفحوصات. كمان المركز فيه قسم خاص لسماعات الودن لضعاف السمع. تطور الحقيقة السماعات وتكنولوجيا السماعات بقت شيء فوق الوصف، عشان كده السماعات اللي بنستخدمها في مركزنا كلها ديجيتال وصغيرة جدا داخل الودن، يعني ولا هتظبط ولا حد هيعرف كمان انك لابس السماعة. كمان المركز فيه قسم للتخاطب وتنمية المهارات، حتى لو الطفل عنده مشكلة في الحروف وتأخر في الكلام، مركزنا فيه متخصصين لجلسات التخاطب والتوحد، وكمان عمل اختبارات الذكاء IQ. زي ما قلت تميزنا في ان الفحوصات والعلاج في زيارة واحدة، كمان التميز في احدث اساليب العلاج. متواجد في مركزنا احدث اجهزة الليزر العلاجي لعلاج حالات العصب السابع، طنين الودن والدوار. كمان متواجد اجهزة الراديو فريكونسي اللي هي التردد الحراري اللي بنستخدمها في عمليات الانف والحلق بتخدير موضعي وفي دقائق صغيرة. مركزنا سباق في فكرة الكشف والفحص والعلاج في زيارة واحدة، عشان كده طرق علاجنا كمان مواكبة لأحدث تكنولوجيا في العالم، وهو تكنولوجيا الكوبليشن، وده طفرة في عالم الأنف والأذن والشخير. بالكوبليشن بنودع طرق استئصال اللوز القديمة زي الكي والخياطة والغرز وكمان الليزر، واللي كان بيصاحبها آلام ونزيف ومضاعفات. يعني الطفل بعد العملية على طول مش هيحس بألم، وهياكل وهيلعب وهيسافر. كمان الكوبليشن لعمليات الشخير وغضاريف الأنف وتجميل سقف الحلق واللهاه تحت تخدير موضعي بدون ألم وبدون نزيف وبدون تخدير وبدون قعاد في مستشفى وتضييع وقت وفلوس. كمان بيشرف مركزنا بالتواصل مع المرضى من داخل وخارج مصر، بحيث هيكون الكشف والفحوصات والعملية في نفس اليوم. وده كله مش هتلاقوه إلا في مركزنا، مركز علاج الشخير دكتور هشام إبراهيم.
كنت بتقولي ان الحاجز الانفي ده بيعمل صداع، بيعمل ريحه بق وحشه، وانتي نايمه بالليل بتطلعي صوت ولا لا؟ وكنت يعني حضرتك من قبل ما اقول لك الحاجات دي حضرتك كنت بتقولي ان اعراض الحاجز الانفي بتعمل انا فاكر كويس قوي لما جيتي لي وروحتي رجعتي مره تاني قلتي لي، انا لما روحت البيت وسالت البيت عندي اصحابي واهلي قالوا لي اوعي تعملي الحاجز الانفي عشان الحاجز الانفي بيرجع مره تاني. انا عايز اسالك انت ليه اصريتي ان انت تعملي الحاجز الانفي؟ لاني بقيت قعدت فتره طويله جدا تعبانه وحسيت ان في ثقه لما حضرتك كلمتني ان في هيبقى في تقدم ان شاء الله، وما كانش عندي حل غير ان انا اعملها. يعني قلتي زي ما تيجي؟ لا مش زي ما تيجي، رميت حمولي على الله ونعم بالله. طيب عملتي العمليه عاملين العمليه بقالنا قد ايه يا ايمان؟ يعني في حدود 3-4 سنين كده. 4 سنين عاملين العمليه؟ 4 سنين. طيب اتحسنتي بعد العمليه بقد ايه؟ سنه تقريبا بالتدريج. يعني قعدتي من بعد العمليه على طول كان في تحسن؟ حضرتك ساعتها قلت لي ان انت في خلال السنه دي هتيجي هتابع معاكي واشوف التقدم، ومجرد ان السنه عدت حسيت ان مفيش اي اعراض حصلت لي من اللي كنت بشتكي منها. النهارده بعد 4 سنين وعملت الحاجز الانفي في اي شكوى؟ لا لا لا، انا نسيت خالص ان كان عندي الحاجز الانفي. نسيتي نسيتي الصداع؟ لا ما فيش حاجه زي كده خالص الحمد لله. طبعا الريحه اهم حاجه عندي، الريحه الحقيقه. لا الحمد لله يا دكتور، ده كانت اكتر حاجه كانت مضايقاني لان انا كنت حاسه بطعم بقي كان مغير كمان. معدتك كان فيها مشاكل؟ طبعا كان البلغم كان بينزل على معدتي، كان عامل لي مشاكل. كنت مجرد ان انا اعالج الجيوب الانفيه طبعا بالمسكنات والحاجات اللي الدكاتره كانت بتكتبها لي، كنت بروح لدكتور معده عشان معدتي بتبوظ من علاج الغلط. النهارده بتروحي لدكاتره معده دكاتره بطن عشان معدتك؟ لا خالص خالص. هو يعني الحمد لله ولله الحمد، طبعا الشكر لحضرتك بعد ربنا. ما بشتكيش من حاجه زي كده. تنصحي بايه اي واحده بصراحه؟ لا انا بنصح الشباب كلها ان هم لازم اي شكوى يعني ولو بسيطه خاصه بالجيوب الانفيه او حاسس ان هو بيشخر ده ما فيهاش كسوف، لازم يتجه لدكتور هشام طبعا، لان ربنا يبارك له ليه الفضل بعد ربنا يعني في علاجي وشفائي الحمد لله. انت عارفه يا ايمان اكتر حاجه تبسط الدكتور ان العيان بتاعه اللي عمل له عمليه يجي بعد سنه واثنين وثلاثه واربعه يقولوا ان انا كويس وان انا شفيت على ايديك بعد ربنا، شفيت يعني ربنا كان ليه الفضل ان هو ينزل شفاء. حضرتك في الاول وفي الاخر والله ده ضمير دكتور، وحضرتك ربنا يبارك لك طبعا، يعني مهما اشكر حضرتك مش هوفي يعني اللي انا بعد اللي انا حصل لي ده. ربنا يكرمك ايمان، وانا سعيد جدا ان انا اسمع ان انت بقيتي كويسه بعد 4 سنين، وسعيد جدا بان انت كل الشكوى بتاعتك سواء كانت سده الانف والصداع والبلغم والريحه انتهت تماما.